همزة فتحة با سكون أب أب إب أب. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر السكون. همزة فتحة با سكون أب همزة كسرة با سكون إب أب إب. همزة ضمة با سكون أب أب إب أب. همزة فتحة تا سكون أت همزة كسرة تا سكون إت أت إت. همزة ضمة تا سكون أت أت إت أت. همزة فتحة ثا سكون أث همزة كسرة ثا سكون إث أث إث. همزة ضمة ثا سكون أث أث إث أث. همزة فتحة جيم سكون أج همزة كسرة جيم سكون إج أج إج. همزة ضمة جيم سكون أج أج إج أج. همزة فتحة حا سكون أح همزة كسرة حا سكون إح أح إح. همزة ضمة حا سكون أح أح إح أح. همزة فتحة خا سكون أخ همزة كسرة خا سكون إخ أخ إخ. همزة ضمة خا سكون أخ أخ إخ أخ. همزة فتحة دال سكون أد همزة كسرة دال سكون إد أد إد. همزة ضمة دال سكون أد أد إد أد. همزة فتحة ذال سكون أذ همزة كسرة ذال سكون إذ أذ إذ. همزة ضمة ذال سكون أذ أذ إذ أذ. همزة فتحة را سكون أر همزة كسرة را سكون إر أر إر. همزة ضمة را سكون أر أر إر أر. همزة فتحة زا سكون أز همزة كسرة زا سكون إز أز إز. همزة ضمة زا سكون أز أز إز أز. همزة فتحة سين سكون أس همزة كسرة سين سكون إس أس إس. همزة ضمة سين سكون أس أس إس أس. همزة فتحة شين سكون أش همزة كسرة شين سكون إش أش إش. همزة ضمة شين سكون أش أش إش أش.
همزة فتحة صاد سكون أص. همزة كسرة صاد سكون إص. أص إص. همزة ضمة صاد سكون أص. أص إص أص. همزة فتحة ضاد سكون أض. همزة كسرة ضاد سكون إض. أض إض. همزة ضمة ضاد سكون أض. أض إض أض. همزة فتحة طا سكون أطو. همزة كسرة طا سكون إطو. أطو إطو. همزة ضمة طا سكون أطو. أطو إطو أطو. همزة فتحة ضا سكون أض. همزة كسرة ضا سكون إض. أض إض. همزة ضمة ضا سكون أض. أض إض أض.